انا الاخوان، اول كلمة بغيت نوجه لكم، بغيت نقول لكم باللي هاد الظروف هذه بطبيعة الحال لابد نوجه واحد التحية لهذوك كلنا اسرائيليون، لانه قال لك: واش انت كيسحب لك راسك اسماعيل هنيه؟ انا ما كيسحبليش راسي اسماعيل هنيه، ولكن انتم كيسحب لكم راسكم نتنياهو. انتم كتقولوا كلنا اسرائيليون، انتم خونه، خونه لله وخونه للمؤمنين وخونه. هنيه عليك، وخونه لامتكم ولتاريخكم وللعلم الذي تعلمتموه ولعلمكم بتاريخ الاندلس. ملي تشوفوا واحد البلاد بحال قطر تقصف، طبعا انتم قال لك علاش كتقول غادي، انا ما قلتش بلي غادي يضربوا المقر، ولكن ما عندي حتى شي ضمانه. مادام ضربوا قطر يمكن يضربوا المقر ديال العدالة والتنمية، ولكن انتم مطمئنين ما غيضربوكوش لان انتم كتقولوا كلنا اسرائيليون، وراكم غالطين. راه حتى انتم الا جات فيكم الضربة يضربوكم.